اللهم إنا نسألك غنى بك عمن سواك ولطفا شاملا جليا وخفيا ورزقا واسعا طيبا وهنيا وقوة في الإيمان واليقين وصدقا في الحق والدين اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام واقطعنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.